بحياتي ما محلف ابو مطعم، زين تقدر تحلف اللحم عراقي؟ وحق هاي النعمة هذا اللحم عراقي. اهل الغدير تدرون بمنطقتنا اكو مطعم يسوي وجبات سريعة اللحم عراقي 100%، امانه الله ورسوله. ابو حسين الله يساعدك، شلونك حبيبي؟ شلونك حبيبي؟ ابو حسين تدري قبل فترة اكلت يمك، تعجبوا باللفات مالتك بالعافية. والطعم اللي بيها عراقي. بالعافية. هسه ايش راح تسوي لنا؟ راح اسوي لك اليوم هم لحم عراقي درجه اولى، والدجاج عراقي درجه اولى، وراح اسوي عرض لاهل الغدير ولعيونك محمد الزعيم. الاسكالوب عراقي 100%. اهل الغدير بس شوفوا لي هذا المنظر مال البرجر والبصل والطماطة، صدق يذكرنا بايام زمان. اهل الغدير محمد الزعيم سوالكم احلى عرض مال اعياد راس السنة، يبدي من اليوم 1/1. شنو هذا العرض؟ باعوا وياي. البرجر الدجاج والبرجر مال ايام زمان يجي بس برجر وبصل وطماطم، البرجر اللحم الكلاسيك والزنجر العراقي، ويجي وياها ماعون finger وماعون مقبلات وثلاثة بيبسي بيش ب14,750 يم ايام زمان يدللون اهل الغدير. ابو حسين اللي يحب يجيكم وين عنوانكم؟ العنوان الغدير، الشارع المؤدي للقناة اللي هو تقاطع المشتل وتدخل، هذا الاول، والثاني من يم اسواق حيه. دللون متابعين الزعيم.